مزاميري أبت يا هند أن تنطق، وأشعاري لغير الحب لا تحنو ولا تشفق. بغير الحب لا أحيا وغير هواك لا أعشق. أيا سمراء يا أمواه نهر النيل في زمن التحاريق، ونهر الجاش في كسلا، وحبك أنت كالهبباي عاصفة تحطمني، تحطم كل إيماني، تمزقني، تمزق كل طغياني، وتجعلني بغير هواك لا أعشق. وبالإزميل لو أقدر صنعت هواك تمثالا، وقفت لديه إجلالا، وإني لم أكن أجثو لغير الله خلاقا وفنانا ومثالا. ولو أقدر سكبت دماي في الورق، كتبت إليك أغنية بلون الورد الورد والشفق، عن الحب الذي أخفي ولا أبدي، وحتى أنت لا تدرين يا هند بأن حروفي الزرقاء أسطرها لأجلك أنت يا هند. أيا هند وأجمل لفظة هند، تهدهدني بأحرفها النديات، وتحملني على ركب الخيالات، وتجعلني أعيش العمر عمرين بحرف الهاء. هام القلب نشوانا، بحرف النون نام القلب سكرانا، بحرف الدال دام القلب فرحانا. وأجمل لفظة ابتهال. الحبات دي جهل ما داريا، والناس يا نوجاف يا نما طاريا. الحبات دي جهل ما دون شفاق وردعوه.
حب ليهم ما رعوا بدون شفاق ودعوا كل صباح بين واحو كل ليل بصباح كل صباح بين واحو وانا غير ليل نوحي ما درتو انا غير ليل نوحي ما درتو يا ناس انتو شتتوا يا ناس